امتى اقول على شخص ان هو احسن داتا اناليست؟ يعني يعني الشركة او الشركات امتى تدفع فلوس كتير في شخص داتا تخصصه داتا اناليست وفاهم فيها، وتجيبه عشان يساعدها وان هو يشتغل معاها، سواء بقى زي ما قلت لك فريلانسنج بالبروجكت بالحاجات دي كلها. الشخص اللي يتقال عليه هو احسن داتا اناليست رقم واحد هو الشخص اللي بيفهم بيزنس كويس جدا. يعني ايه بيفهم بيزنس كويس جدا؟ انا واحد دلوقتي مهتم جدا مثلا بالمجال بتاع الميديكال مثلا، خلاص كده. طيب، يعني ايه مهتم بمجال الميديكال؟ يعني انا فاهم كل حاجة تخص المجال بتاع الميديكال ده، ادوية، دايجنوزس، بقى اي حاجة، بيشنت التعامل معاهم، هوسبيتالز، كل الحاجات اللي مثلا تخص الميديكال. وبلس فاهم في الديتا اناليسز، يعني عندي المين كونسبتس بتاعت الديتا اناليسز، خلاص كده. بلس ان انا واحد مجرم تكنيكال. يعني ايه مجرم تكنيكال؟ شاطر جدا تكنيكال. التوليفة اللي انت شايفها دي كده، دي اللي الشركات بتدفع عليها فلوس. انا قلت لك ايه رقم واحد؟ هل انا قلت لك تبقى شاطر تكنيكال؟ لا. هل انا قلت لك رقم واحد تبقى شاطر في الديتا اناليسز وتبقى فاهم في البيزكس بتاعتها والكونسبت؟ لا. قلت لك رقم واحد تبقى فاهم بيزنس. دي مهمة جدا، لان انت لو رايح تشتغل في مكان مش فاهم هو بيدور حوالين ايه، بيتكلم عن ايه، عايزين ايه بالظبط، هيستفادوا منك في ايه، هتساعدهم يطلعوا لقدام ازاي، يحطوا ايديهم على مم. المشاكل ازاي، كل ده اوكي. كل ده بدون الديتا اناليسز وبدون بدون سوري، ان انت لو معاك داتا اناليسز ومعاك تكنيكال ومش فاهم بيزنس، الشركات مش هتحتاجك، مش هتجيبك. وانا احد الانترفيوز في شركات كبيره على فكره، خلاص كده، كنت بعمل انترفيو في اماكن عديت كل البروسيس، اترفضت من الرئيس التنفيذي بتاعهم. حاسس ان انا مش قد كده في ان انا فاهم بيزنس قوي في الموضوع. يعني انا عديت من البروسيس كلها. كلها يعني ايه عديت من البروسيس كلها؟ يعني فيرست انترفيو، سكند، عملت تكنيكال، اعطوني كيس ستادي حلتها، عديت الاي تي مانجر، كل ده عديته. لما قعدت مع الراجل الرئيس التنفيذي بتاع الشركة عشان بس لو عديت معاه الانترفيو ده او المقابلة دي هيتمضى على ورقي واخش اشتغل، لا هو رفضني. رغم ان كل دول قالوا ان انا ينفع ادخل معاه، لا هو قال لا. عادي، انا بنقل لك الصورة دي ومش مكسوف ان انا اقول لك كده. ليه؟ عشان لازم تبقى شاطر قوي في البيزنس اللي انت هتشتغل فيه. وده اول تاسك ليك بداية من النهاردة، ان انت لازم تحدد ايه الدومينز اللي انت بتحبها وشايف نفسك هتبقى شاطر جدا فيها. يعني ايه؟ يعني هل انا شاطر مثلا في المجال زي ما بقول لك بتاع الميديكال مثلا، حابب المجال ده وحابب اقرا عنه وافهم عنه واشوف الداتا بتاعته بتتكلم عن ايه واتعمق فيها. هل انا بحب مثلا الريل استيت مثلا، العقارات والتعامل معاها؟ هل انا بحب السيلز والريتيل مثلا؟ هل بحب الاديوكيشن فيلد مثلا؟ هل بحب مثلا الجزء بتاع الفينتك؟ بس انا يعني مش برجح قوي الجزئية دي، بس ولكن هي موجودة. خلاص. الفينتك من الحاجات او المجالات اللي مطلوبة جدا جدا، ولكن هي فيها حرمانية وشبهات. فانا يعني مش برجح قوي، ولكن انا بقول لك ان ده دومين موجود ومطلوب. خلاص. وهكذا في مجالات كتيرة جدا او دومينز مختلفة. بس مهم ان انت تختار اتنين او تلاتة مثلا من الدومينز اللي انت شايف نفسك
هتبقى شاطر فيهم وهتفت قوي فيهم. خلاص. وتبتدي ان انت تتعلمه. طب افرض انا واحد بقالي 10 سنين شغال في مجالي ومبسوط بيه وبحبه جدا. خلاص، جميل جدا، انت كده دومين من الدومينز بتاعتك انت شاطر جدا فيها. مفيش مانع ان انت تتعلم دومين تاني جنبه. ابقى انا شاطر في حاجتين بدل ما شاطر في حاجة واحدة، ابقى شاطر في 3 حاجات وبفهم فيها واقدر ان انا اشتغل عليها. تمام. طب يعني ايه افهم دومين واتخصص فيه؟ يعني اقرا عنه، ابص على ديتا فيه، اعمل كونكشنز مع الناس اللي متخصصه في المجال ده. خلاص. ابتدي اشوف البوستس بتاعتهم، اقرا ديتا كتيره جدا عن الموضوع، اشتغل على بروجكتس ريليتد للدومين ده واعمل عليها بروجكت من الاند تو اند. انا كده ابقى انا فاهم او بنسبه كبيره جاهز ان انا ممكن اخش في المجال ده. سواء بقى واحد مثلا اتش ار مهتم بموضوع الاتش ار، واحد تاني مهتم بقى زي ما قلت لك بالفاينانس، بالاديوكيشن، بالميديكال، وات ايفر انت مهتم بايه. ال3 حاجات اللي انا قلت لك عليهم دول. في حاجه بقى فوقيهم، فوق ال3 حاجات اللي انا قلت لك عليهم دول. خلاص. انا بقولها لك بمنتهى الصراحه، وممكن حد ما يكلمكش فيها كتير. اللغه. مفيش رفاهيه ان انت ما تتعلمش لغه. مفيش رفاهية لده خالص. يعني دلوقتي في الوقت اللي احنا فيه ده، دلوقتي في 2026، في نص 2026 اهو احنا. تمام. بقى عادي ان شخص بيتكلم عربي وانجليش، ده العادي. ده العادي. لا، في ناس كتيرة جدا خلي بالك دلوقتي لا بيتكلموا عربي وانجليش، بيتكلم فرنساوي، بيتكلم مثلا معاه الماني، وهكذا. وبيتعلم على فكرة ديتا اناليسز وبيتعلم بروجرامنج وهكذا، عايز يزود فرصه. منلي لازم تكون شاطر جدا في الانجليش، شاطر بمعنى شاطر بتعرف تدير كونفرزيشن من الاي تو زد، تكون انت بيرفكت فيها. مش شاطر او شايف نفسك مش احسن حاجة في الموضوع، مش عيب. روح اتعلم في كورسز، ان انا اروح اتعلمها عادي فور فري. اشترك في كورس لو انا مقتدر ماديا. مش مقتدر، في حاجات فري كتيرة جدا تقدر ان انت تحسن من عندك مهارة ان انت تبقى معاك لغة زي الانجليش. مهمة جدا. مهمة جدا جدا. هتقابل مصطلحات كتيرة مثلا معانا في الكورس بالانجليش، اللي نقدر عليه ان احنا نوضحه بالعربي هنقدر. في حاجات لازم ان انت تكون هي بيزكس فاهمها، لان في حاجات كتيرة هو المجال ما اتشرحش قبل كده بالعربي، هو مجال بالانجلش. فده خلاص لا مفر، دي حاجة واقعية ولا مفر منها. الانجليش بيديك ايدج في الشركات ومع الناس اللي انت بتتعامل معاها. ولو انت عايز تعمل فريلانسنج لازم تبقى شاطر في الانجليش. لازم. انت هتتعامل مع كلاينتس من بره مصر مش من جوه مصر. يعني حتى الناس اللي في الخليج، خلاص، بيبقى هو معاه ناس تانية من بره، مثلا السعودية، من بره الإمارات، من بره عمان، الناس دي وهكذا، فبيخليك تتعامل معاه دايركت. فده لا مفر منه. تمام كده. يعني انت تظبط اللغة، تظبط نفسك كويس جدا في البيزنس دومين اللي انت هتختاره، هتظبط نفسك في الكونسبت بتاع ديتا اناليسز اللي انت هتفهمها، وتظبط نفسك في التكنيكال. اخر حاجه واهم حاجه في المواضيع دي بقى كلها، هم كلهم مهمين. خلاص. بس انا حاولت ان انا ادرجهم لك من الواقع يعني. وهي شخصيتك. شخصيتك بتفرق. يعني ايه شخصيتي؟ يعني انا شخص شغوف ولا لا؟ المجال يا جماعه انا بقول لكم من دلوقتي، المجال محتاج واحد شغوف. بمعنى شغوف، شغوف ده يعني بينام وبيصحى الموضوع ده في دماغه، بيفكر وبيتعامل، خلاص الموضوع داخل جوه دماغه، زي ما بيقولوا كده بيخش في الموضوع عايز يجيب اخره. فلازم شخصيتك تكون فيها الحتة بتاعت الطموح. ولازم، انا بقول اهو، لازم تكون عندك صبر. لازم. لازم يكون عندك صبر على التعلم. تصبر. ما ينفعش ان انا اتسرع، يعني ما ينفعش ان انا بعد السيشن بتاعت النهارده اقول لا والله لا انا مش عاجبني الموضوع، انا مش شايف الموضوع، مش عارف، لا. انت كده انت كده خليت مدخل للشيطان يخش لك، وما يخلكش ان انت تستفاد بحاجة، ولا ان انت تستفاد بمعلومة ممكن يعني
ما تعرفش الخير فين منها، ما استفدتش ان انت تكون علاقات تنفعك بعد كده. في كتير جدا على فكرة بيطلعوا من الكورسات عارفين بعض، وبيجيبوا لبعض شغل، وبيجيبوا لبعض مصالح، وبينفعوا بعض جدا على فكرة. تمام. فيعني حتى لو انت ما استفدتش علميا، هتستفاد اجتماعيا. تمام. مفيش حاجة مش هتنفعك خالص. لازم تكون عندك صبر، تصبر للآخر خالص. تمام كده.